حاجات كتير. معلش هو الفيديو هيطول، بس والله العظيم حاجات مهمه. انا مش بطول الفيديو، انا غصب عني والله. الف مبروك يا عريس، الف مبروك. كويس انك وصلت للمرحله دي، يعني دخلت على الفيديو يبقى انت كويس. بس هقول لك على حاجه، بس معلش قبل ما نبتدي الحلقه، بس ما تفهمنيش غلط. يعني لو انت متكعبل عليك اقساط معكش وبتاع الجو، معلش انا متاسف، ما تتفرجش على الفيديو. ليه؟ لان هي حاجات مهمه انت لازم تشتريها، فلو انت معكش فمش هتقدر تشتريها، فبلاش تتفرج على الفيديو معلش. فيا رب يا رب يا رب تقدر تجيبهم يعني. تمام؟ هتقدر تجيبهم ولا ايه؟ يا رب تجيبهم. مبروك عليك يا معجبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نخش في موضوع حلقتنا على طول. موضوع الحلقة بيتكلم عن شوار العريس أو جهاز العريس أو الحاجات اللي هيحتاجها العريس قبل ما يخش حياته الجديدة. لا يا رب يكرمه يعني ويرزقه بالذرية الصالحة وكل الحاجات الجميلة اللي كل مشاهدينا يعني. فأنا حاولت أعمل حصر عن الحاجات اللي ضرورية جدا واللي محتاجها جدا في حياته الجديدة يعني. هنتكلم في 4 نقط: هدوم البيت، هدوم الخروج، الاكسسوارات، الأدوات الشخصية. يلا بينا ورقة وقلم بسرعة كده ونكتب ورا بعض. أول حاجة هدوم البيت: 6 ترنجات صيفي، 6 ترنجات شتوي. طيب لو الدنيا متوسطه كده والدنيا مثلا هنجيب 3 و3، هنجيب 2 بناطيل برمودا، هنجيب 2 بناطيل شتوي طويله، هنجيب 2 شورت وعليهم 6 تيشيرتات ملونه. هتشقلط بقى انت الترنجات في البرمودا في البناطيل، وهتلاقي نفسك ايه بقوا 12 20 يعني، فاهم؟ ظبط حالك. لازم نجيب كلسون، هنجيب 6. الدفع عفا هنجيب عبايه او قفطان لصلاه الجمعه. هنخش على هدوم الخروج، هنجيب 6 بناطيل جينز او ليكرا او اي ما انت بتلبس. شوف انت بتلبس ايه الدنيا معاك. وعليهم 6 تيشيرتات او سويت شيرت او 3 و3 هنا على حسب الرغبه يعني. وعليهم 6 قمصان. برضه في حاجه مهمه: بدله غير بدله الفرح. يا اما تجيب بليزر عليه قميص بتاع، او انت جايب خلاص قمصان، فالمهم ان انت ايه توازن الدنيا. لو بدله تانية برضه هيبقى لطيف، ممكن تستخدم بنطلونها. المهم ان ايه في بدله او بليزر. طبعا بدله لو الدنيا تمام متوسط الدنيا هات لك ايه بليزر. هنجيب 2 جاكيت شتوي، يا اما جاكيت وبلطو. طبعا الجاكيتات غاليه قوي بقت اوفر، بس هتعمل ايه؟ هتجيب 4 شوز جلد، هنجيب 2 جوتشي، هنجيب 3 شباشب، هنجيب 1 للبيت ويكون طري وما بيزحلقش، هنجيب 2 للخروج اللي هو جنب البيت بتاع، 1 فيهم جلد لو مشوار طويل شويه، وواحد تاني فيل لو انت ايه الصيدليه بتاع ده ماركت اي حاجه يعني، تنزل ترمي الزباله. اعرف هتنزل ترمي الزباله انت لازم. الاكسسوارات هنجيب 6 شرابات، تشتري حزامين، هنجيب ايس كاب للشتاء، هنجيب 4 كوفيات. النضارات الشمس هنجيب 3 نضارات، 2 ماركه كويسه وهنجيب 1 عادي. بالنسبه للمحافظ هنجيب 1 جلد طبيعي، وبلاش الكبيره، في كبيره كده رخمه فوق، هات الصغنونه الجميله دي. شنطه يد في نوعين، في اللي هي تتمسك كده وفي اللي هي الكروس. بالنسبه للساعات هات 4 ساعات، 2 جلد و2 معدن. اخر حاجه واهم حاجه واللي انا عامل الفيديو ده عشانها هو الادوات الشخصيه اللي احنا بنستخدمها كرجاله يعني. الصيدليه احنا هنجيب مزيل عرق، وهنجيب 5 سبراي اكس. هنجيب برضه من الصيدليه 3 فرش اسنان، وهنجيب 3 معجون اسنان، بس خلي فيهم 1 مبيض للاسنان. هنجيب فوم حلاقه لو كده فاهم مش جاي معاك الفوم، في معجون حلاقه صغنن قد كده اهو بالنعناع، حلو جدا وموفر جدا ومفيد للبشره اكتر. مكنه حلاقه هنجيب 1 اللي هي بتغير الشفرات دي، عارفها الجيليت. هنجيب 2 كريم مرطب للوجه وللجلد. غسول الفم، بودره رجلين هنجيب 4. هتجيب مرباط. بالنسبه برضو القصافه لازم برضو تبقى حاجه شخصيه جدا، القصافه ديت فلازم يبقى عندك قصافه. طبعا المقص شبه القصافه بالظبط، انت اكيد هتستخدم مقص. هتخش بقى على البرفان. بص البرفان على حسب راحتك، انت نوعين او نوع واحد براحتك. الشامبو بص يا معلم، انت الشامبو هتجيب 3 هتجيب 2، ومبدئيا هتفكك بعد كده لان هم الشامبو كده كده موجود وانت كده كده لا هتشتريه، ففكك. الكريمات او الجلات، في كريم جل وسط. اخر حاجه معطر للجو، هات معطر للجو. وبكده نكون خلصنا خلاص الحاجات اللي احنا هنشتريها. بس حابب اقول لك يعني معلومه ونصيحه. المعلومه هو انا ليه في الفيديو كنت بقول لك هنجيب 5 هنجيب 3 هنجيب 6 هنجيب كده؟ انت في بدايه الجواز انت مش عارف انت هتصرف كام في الشهر. الحاجات اللي انا قايل لك عليها تجيبها بالكميه دي هتديك فرصه شويه انك ما تاثرش في الحاجات الشخصيه بتاعتك، اللي انت لو انت اثرت في الحاجات الشخصيه دي هتفرق معاك انت شخصيا. انت ممكن في البدايه قبل ما تتجوز زي دلوقتي كده ان شاء الله، فانت هتجيب كميه معقوله
لك، فالكميه دي هتقعدك مده انت معاك الدنيا مظبوطه وفاهم انا بصرف كام في الشهر، يا دوبك اليوم بيعمل معايا قد ايه. دي هنا المعلومه. بص هي نصيحه اخويه، ومعلش انا مطول الفيديو والله غصب عني، بس عشان لامانه انا حاسس بيها، انا حاسس ان انت محتاج النصيحه دي. انت جاي قرفان من الشغل وبص مش طايق نفسك، والدارج ما بيننا ان انت بقى دي مراتي بقى انا عادي بتستحملني، انا ممكن اخش متضايق. ليه؟ ما هو انت كده يا ابني انت كده بتضر نفسك. ما هو انت دلوقتي ايه، ما عملتش حاجه، انت داخل قرفان فهتشوط فيها. يا عم هي مش هترد عليك، هي بنت اصول وتمام ومش هترد عليك، بس اكيد هي كده بني ادمه ضايقه، فعمرها ما هتديك طاقه سعاده ولا اي حاجه، لا هتسكت وبقى اليوم غم وبتاع، وهي اصلا حاجه مالهاش دعوه بيها. فاحنا جايين من بره قرفانين ومخنوقين ومش بص مش طايق، وانت على باب البيت اعكس هتقدر تعملها. هو ربنا مديك قوه ومقدره انك تعمل ده. اخر حاجه هي برضو نصيحه تانيه صغنونه كده، انا عايزك تبقى قدوه. يا ريت طبعا تكون بتصلي، يعني اخلاقك حلوه، اجتماعي، الناس بتحبك، قعدتك جميله، بتضحك وهزار، عشان هي برضو بتتشرف بيك في وسط اهلها، وما تنساش ان انت عنوانها وهي عنوانك مع اهلك. وفي اخر الفيديو بقول لك الف مبروك، وان شاء الله ربنا يرزقكم بالذريه الصالحه، والسلام عليكم.